اذا انت ما تحبش روحك، الفيديو هذه ما عندها حتى معنى، غير صوتيها. حبيت برك نقول لك بلي راح نربح واحد فيكم iPhone 15، Play 5 ولا لابتوب. لازمك برك تشوف الفيديو هذه، clique عليها. ومن جهة واحدة اخرى ليك واش لحقني، حاجة اللي راح تعاونني نزيد نربحك. هاي تشو نامبوكسيوه. New Year، يا ربي يكون يصلح. انت كي تشوفوها ك première fois تقول كاش machine تمشي وحدها ولا mais دوك تفهم. صبر نفهم انا قبل، والله لصق. من بعد contrôler كيما تحب. وهكا بهاد la façon تقدر دير n'importe quelle vidéo فوق البيرو تاعك ولا كش. خليني نوريلك هاي اللي كيفاش يجي. لو كان تلاشي منه لاشي لك هذا كامل، ما تقدر تكونترولي هكذا كيما تحب. ومن بعد عندك هذا ثاني تكونترولي. شوف هذا لاشي هذا يهبط ليك، شفت؟ وهذا لو كان لاشي هذا يهبط لتحت، شوف كيفاه. après هذا تكونتروليه كيما تحب، تزير يتزير يولي ما يبوجيش. ايوا حقا خطره على خطره واحد فيكم نربحوا حاجة على حسب الميزانية، تسمى ما راك خاسر والو لو كان تابوني. واذا هذه اول مرة تشوفني اقرا واش مكتوب في ال caption و abonner نديك تحوس معايا.